بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بالتلاميذ ديالنا من جديد كما وعدناكم غنديرو لايف نكملو فيه السلسلة اللي كنا بديناها الأسبوع الماضي. طبعا السلسلة ديالنا يوم الأحد، نقول نكملو إن شاء الله اليوم. نظام التحاق بعض المتابعين الأوفياء اللي تعودوا على المتابعة ديالنا، ننتظروا فقط الإلتحاق ديالهم وهذا ونستمروا في تصحيح هذه السلسلة. طبعا كنا توقفنا عند هذه النهاية هذه، دونك كنبداو من هنا ونكملوا هذه النهايات، ومن بعد ننتقلوا للتمرين الرابع والخامس بإذن الله. نتمنى فقط غير يسعفنا الوقت باش نكملوا إن شاء الله هادشي اللي بقى. نوصيكم دائما حاولوا تبارطاجيو لا فيديو مع الأصدقاء ديالكم باش تكون الاستفادة يعني كبيرة، ويكون الجميع يستفيد إن شاء الله. نبارطاجيو هادشي مع بعض المجموعات، بارطاجيو زان جروب. إذا فعلى بركة الله نبداو باش يعني من نداشنا الوقت في الانتظار. الفيديو دائما كالعادة كنخليوه في لاباج ديالنا، اللي بغى يستافد يجي من بعد، لأن علمناكم في الأسبوع الماضي أن غنكملو في هاد السيمانة ومنذ ساعة تقريبا. علمنا أن اللايف غيكون عند منتصف النهار، فنبداو. النهاية الأولى إكس يساوي إلى 0 جذر
من رتبة 3 ديال 1 زائد إكس مربع ناقص 1 على إكس مربع. طبعا كاين الناس اللي مقراوش الجذر، هذا الجذر بهذا الشكل هذا من رتبة 3 مثلا ديال إكس. فأشنو هو الجذر من رتبة 3؟ طبعا كنعرفو أن الجذر مربع كيكون هذا الشكل، ولكن كنكتبو فقط جذر بلا ديك 2. دونك مكنقدروش 2 هنايا، كندير فقط هكا جذر إكس. دونك هذا راه جذر من الرتبة الثانية ديال إكس. وداش كيعني هذا؟ أنه كيعني أنه إكس مرفوع إلى الأس 1 على 2. وهذا ديجا خديناها كمعلومة. إذا ملي كنقولو الرتبة جذر من رتبة 3 فبحال يولي إكس أس 3 على 3 باش يولي إكس أس 1 باش يولي هو إكس. دونك خصنا نرفعو أس 3. دونك شنو المرافق ديال هذا؟ باش يولي عندك إكس جذر مربع أو جذر مكعب إكس أس 3 خصنا نضربوه في جذر من رتبة 3 ديال إكس أس 2. ضربنا هذا في هذا غيعطينا هذا، ولكن ما غاديش نديرو هذا زائد 1 حيت ما غاديش يعطيني طبيعة الحال هذه المطابقة الهامة هذه. دونك نخدمو بالمطابقة الهامة ديال الأس 3. دونك عندنا خدمنا ب أ أس 3 مثلا ناقص بي أس 3، حيت في الأول كنا نخدمو ب أ أس 2 ناقص بي أس 2 هي أ ناقص بي أ زائد بي. ملي تكون عندنا هذا كنضربو في هذا المرافق ديالو باش يعطينا هذا، ملي تكون عندنا هذا كنضربو في هذا باش يعطينا هذا. دونك هنا غنشوفو هذا فاش غنضربوه أ أس 3 ناقص بي أس 3 هي أ ناقص بي عامل لي أ أس 2 زائد أ في بي زائد بي أس 2. هو تيكون عندنا غالبا هذا، يعني هذا تيكون عندنا عنصر ناقص عنصر كنضربو في هذا المرافق ديال هذا ملي يكون أس 3 طبعا ملي يكون جذر من رتبة 3. طيب قلنا إلا عندنا هذا أ أس 3 أ ناقص بي في أ مربع زائد أ بي زائد بي مربع ما هو إلا أ أس 3 ناقص بي أس 3. دونك في البسط يولي عندنا هذا أس 3 ناقص 1 أس 3 جذر من رتبة 3 ديال 1 زائد إكس مربع الكل أس 3 ناقص 1 أس 3 على هذا المقام. غادي نكتبو نفس المقام غنكتبو أس 2 زائد جذر 1 زائد إكس أس 2 زائد 1. طيب إلا قلنا هذه أس 3 دونك قلنا أن جذر إكس من رتبة 3 الكل أس 3 تساوي إكس. هذه خدها قاعدة كما جذر مربع إكس أس 2 تساوي إكس. دابا إلا كان هذا كيساوي هذا دونك بشكل عام جذر من رتبة ان ديال إكس أس ان دابا عطيني فيديو انتيغومبي كيساوي هذا دونك بشكل عام جذر من رتبة ان ديال إكس أس ان. مفهمتش صاحب التعليق زياد بالعبيد جميل تطبيق بلس قواعد. ما فهمت الصراحة التعليق ديالك شنو القصد ديالو. طيب النهاية اللي من بعد منا إكس إلى بلس لانفيني ديال 4 إكس مربع ناقص إكس زائد 1 ناقص إكس. طبعا غنديرو التعميل مباشرة. علاش؟ لأن كما قلت هذا اللي هنا ما كيساويش الجذر ديال هذا اللي هنا ديال المربع ديال هذا اللي هنا. دونك في هذه الحالة غادي نكتفيو بالتعميل وغيعطينا النتيجة إن شاء الله مضبوطة. دونك نعملو بإكس مربع داخل الجذر. دونك نكتب بهذا الشكل هذا باش من بعد ندير الجذر يعني بشكل واضح. دونك نعملو بإكس مربع تبقى لنا هنا 4 ناقص إكس على إكس مربع هي 1 على إكس زائد 1 على إكس مربع ونديرو الجذر ديالنا نديرو ناقص إكس. كنفضل ندير الأقواس هنا باش يكون الليميت ديال التعبير ككل ماشي الليميت ديال هذا بوحدو عاد ناقص إكس خارج الليميت. طبعا المنظور ديال الأستاذ كيفاش كيلاحظ الأشياء. أنا صراحة كنهتم بزاف بهاد الأقواس وكنصح بهم التلاميذ.
إذا غنخرجو هاد الإكس مربع من الجذر، يبقى عندنا جذر إكس مربع في الجذر ديال 4 ناقص 1 على إكس زائد 1 على إكس مربع ناقص إكس. طبعا جذر مربع إكس مربع هو القيمة المطلقة لإكس، وبما أن إكس إلى بلس لانفيني فهي غتبقى إكس جذر 4 ناقص 1 على إكس زائد 1 على إكس مربع ناقص إكس تساوي العنصر الأول والعنصر الأخير. دونك العنصر الأول هو إكس مربع، إكس في إكس يعطينا إكس مربع ناقص 2. فاش غنضربو واحد باش نحصلو على ناقص 2؟ غنضربوه في ناقص 2، نديرو ناقص 2 ماشي 2. دونك كتمشي مع الإشارة ديال بطبيعة الحال، حيت ملي غتنشر زائد 1 في ناقص 2. دونك زائد 1 في ناقص 2 هي ناقص 2. ونشوفو هاد الوسطاني واش غيعطينا داكشي صحيح. هذا بقى لنا شنو ضربنا بهذا؟ ضربنا مع هذا وهذا مع هذا، بقى هاد الواحد مع الإكس وناقص 2 مع الإكس. واحد مع الإكس هو إكس، ناقص 2 مع الإكس هو ناقص إكس، وناقص 2 إكس. إكس ناقص 2 إكس هي ناقص إكس، وهي فعلا هي اللي كاينة هنايا. دونك نرجعو لنفس النتيجة. دائما ملي تعمل باش تأكد من الجواب ديالك صحيح، واش التعميل ديالك صحيح، عاود نشر واش غترجع لنفس النتيجة اللي كان هدف في السابق ولا لا. من بعد غادي نختزلو فقط التعبير ديالنا إكس زائد 1 غتمشي مع إكس زائد 1، تبقى لنا في المقام في البسط إكس ناقص 2، وفي البسط تبقى لنا عفوا في البسط إكس ناقص 2، وفي المقام إكس. نعوضو في إكس بناقص 1، ناقص 1 ناقص 2 على ناقص 1 هي ناقص 3 على ناقص 1 تساوي 3. من بعد عندنا النهاية ديال إكس إلى 1 ديال إكس ناقص 1 على 4 إكس مربع زائد 5 ناقص 3. طبعا بالتعويض المباشر غيعطينا 0 على 0 شكل غير محدد. خصنا نعرفو الشكل غير محدد. في الحل ما عندناش كيفاش غادي نديرو التعميل في المقام الجذر مربع. إذا الحل اللي غيبقى عندنا هو الضرب في المرافق. دونك إكس ناقص 1 غتبقى نضربو في المرافق ديال المقام بطبيعة الحال. فوالا شوية التنظيم. ما بقى لنا دابا إلا أننا نعوضو فيما يبان لنا إكس نعوضوه بواحد. دونك هنا عندنا 4 إكس مربع يعني واحد مربع هو واحد، دونك زائد 5 تحت الجذر زائد 3، وهنا 4 عامل لي 1 زائد 1 يساوي 4 زائد 5 هي 9 تحت الجذر هي 3، 3 زائد 3 هي 6 على 4. دونك من الأفضل نديرو هنا 4 ونديرو في، دونك 4 في 1 زائد 1 هي 2، دونك 3 زائد 3 6، 4 في 2 8، وهذه قابل للاختزال أن المضاعف المشترك الأكبر هو 2، دونك تكون 3 على 4. بقات النهاية الموالية نديرها في صفحة وحدها لأن هذه كتطلب شوية تاع التركيز. نتمنى أنكم تركزوا معايا، ما تبانش لكم أنها يعني هي صعبة. غتشوف الحل ديالها غتبان أنها بسيطة. دونك هذيك إكس أس إن ناقص 1 على إكس ناقص 1، طبعا بالتعويض المباشر حتى هي غتعطيك الشكل غير محدد، لأن 1 أس إن هو 1 ناقص 1 على 1 ناقص 1، دونك 0 على 0 الشكل غير محدد أو فورم انديتيرميني. عامل لي 1 زائد 1. طبعا كما سبق ذكرنا في البداية ديال الحصة، إلا عندك أ مربع ناقص بي مربع فهي أ ناقص بي عامل أ زائد بي. إلا عندك أ أس 3 ناقص بي أس 3 فهي أ ناقص بي عامل لي أ مربع زائد أ بي زائد بي مربع. ولا عندك أ أس 4 ناقص بي أس 4 فهي أ ناقص بي عامل لي. دونك خصك تكون عارف
كيفاش تجبد هاد المطابقات العامة. إلا عندك أس إن ناقص بي أس إن راه عندك أيضا صيغة عامة ديال أس إن ناقص واحد، دونك كتبقى هي واحد زائد بي اللي هو واحد أس إن ناقص واحد اللي هو واحد أس أي حاجة يبقى لنا واحد. دونك هاد إكس عفوا أس إن ناقص واحد أس إن اللي هو واحد، وهذا نعوضو بهذا الشيء هذا، دونك يبقى يبان لنا إكس ناقص واحد في البسط، وراه ديجا كاين في المقام غنختزلو به، ويبقى لنا التعبير اللي فيه غير زائد زائد زائد، ملي غنعوضوه بواحد غيعطينا فقط وحدات، وغادي نشوفو شحال من واحد عندنا في داك المجموع. لا ليميت ديال إكس إلى واحد قلنا غنعوضو هادي بإكس ناقص واحد عامل لي إكس أس إن ناقص واحد زائد إكس أس إن ناقص اثنان زائد إكس أس إن ناقص ثلاثة زائد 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 إكس زائد واحد. هادشي كله على إكس ناقص واحد. طبعا نختزلو بهاد لو تيرم هذا اللي هو إكس ناقص واحد، تبقى لنا لا ليميت ديال إكس يؤول إلى واحد ديال هاد التعبير هذا إكس أس إن ناقص واحد زائد إكس أس إن ناقص اثنان زائد إكس أس كونط إكس أو إكغيك أو سميه اللي بغيتي، يولي كيقول لصفر. علاش؟ باش تقدر تستعين بهاد النهايات الاعتيادية الثلاث اللي عندك في الدرس. دونك باش يولي عندي المتغير، إلا عندي هنا إكس يؤول إلى بي، بغيت أنا واحد تي يؤول إلى صفر، اش غناخد تي بدلالة إكس؟ اش خص يكون تي بدلالة؟ خص يكون هو إكس نقص منو بي، حيت لنقص درنا إكس ناقص بي يؤول إلى ماذا؟ إكس يؤول إلى بي، دونك هذا كامل يؤول إلى بي ناقص بي اللي هو صفر. دونك باش ناخد متغير جديد اللي هو كيؤول لصفر، خصنا ناخد هاد المتغير الجديد كيساوي لنا إكس ناقص بي، دونك نضع تي كتساوي إكس ناقص بي. تنكتبو إذا كان إكس يؤول إلى بي، دونك إكس يؤول إلى بي، فإن تي يؤول إلى بي ناقص بي اللي هو صفر، فإن تي يؤول إلى صفر. صافي واضح. ودابا نكتبو يعني النهاية ديالنا بالمتغير الجديد اللي هو تي يؤول إلى صفر. فما بين لي إكس نضع، وهذا اش يعطيني هذا؟ كاين أن إكس كيساوي تي زائد بي أو بي زائد تي بحال بحال. دونك الجمع تبادلي باش تبان لك القاعدة واضحة، نديرو بي زائد تي. صافي. دونك نديرو هنا سينوس أس اثنان ديال إكس اللي هي بي زائد تي، وهنا واحد زائد كوسينوس بي زائد تي. وهنا ولا عندنا المتغير ديالنا كيمشي لصفر، ومن بعد بغيتي نتا تردو إكس ماشي مشكل، بما أنه كيقول لصفر باش تقدر تستعين بهاد النهايات اللي هما فيهم إكس دائما يؤول إلى الصفر. من بعد خصني نشوف اش كتساوي ليا، نستعين بطبيعة الحال شخصيا كنستعين بالدائرة المثلثية. خصني نشوف هاديك سينوس بي زائد تي اش كتساوي، وكوسينوس بي زائد تي اش كتساوي. بطبيعة الحال كاين الناس تيحفظوا، انا متنحفظش، غادي ندير لك نعطيك الطريقة. والسينوس كيعطينا نفس الاسقاط بطبيعة الحال، هاد الشكل بطبيعة الحال غير مضبوط. دونك السينوس ديال بي ناقص تيتا هو نفسه سينوس تيتا، سينوس تيتا او سينوس تي. دونك هذه الطريقة باش كنعرف سينوس بي زائد تيتا، سينوس بي ناقص تيتا، كوسينوس بي سور دو موان تيتا، وكوسينوس بي سور دو بلس تيتا، ونفس الشيء بالنسبة للسينوس ديال بي سور دو زائد تيتا وبي سور دو ناقص تيتا. بنفس الطريقة اللي كنستعمل كناخد هنايا. هذه مثلا هذه الزاوية بي على اثنان ناقص تيتا، وفي الجهة الأخرى غتكون هي بي على اثنان زائد تيتا، وكتعطيني العكس السينوس والكوس والكوس والسين. كنشوف غير الإشارة ديالهم واش بلس ولا موان باش مسبوق. دونك هذا امتحان لكم باش تشوفوا واش تعلمتوا كيفاش تستعملوا بهاد الدائره المثلثيه باش تجبد السينوس ديال بي سور 2 بلس تيتا و بي سور 2 موان تيتا، ونفس الشيء بالنسبه للكوسينوس. طيب نعوضوا هنا دابا ملي جبدنا هاد القيم غادي نعوضوهم فقط هنا. تي يؤول الى صفر، سينوس بي بلس تي هو موان سينوس تيتا، هو موان سينوس تي، دونك موان سينوس تي لو تو او كاري. عندك دير ليا موان سينوس كاري تي فبسطو مقام، دونك المقام خصو يكون كيخالف صفر. وبما ان عندي ايضا جذر مربع، فما تحت الجذر خص يكون اكبر من او يساوي صفر. دونك اكس مربع زائد واحد اكبر من او يساوي صفر، هو اللي في البسط اللي في المقام اكس يخالف
صفر، وكنسد القوس ديالي. دونك إكس ينتمي إلى R، إكس مربع زائد واحد أكبر من صفر، هذا صحيح لكل إكس من R. دونك بقى لي الشرط الوحيد هو إكس يخالف صفر. دونك باش يكون إكس يخالف صفر فهي R إطوال. دونك R أو نكتبوه بهذا الشكل هذا، اتحاد صفر زائد ما لا نهاية. وكذا هي مجموعة التعريف ديال الدالة اف. نتمنى انكم كلكم تكونوا توصلتوا للجواب الصحيح، لانه ما فيهاش شي صعوبة تخليك ما تعرفش تخرجه. سينو عاود راجع داكشي اللي فاتك. كالكولي ليميت سويفونت. دونك نحسب النهايات عند موال انفيني او عند المحدات ديال اف بشكل عام. دونك النهايات عند المحدات. لا ليميت لما يؤول اكس الى موال انفيني ديال الدالة اف لي اكس، لا ليميت ديال اكس يؤول الى موال لانفيني ديال واحد ناقص الجذر ديال اكس مربع زائد واحد على اكس. دونك هنا اللي عوضنا عطينا بلس لانفيني مع هاد المواه موال لانفيني، موال لانفيني على موال لانفيني، فورم انديتيرميني. دونك الشرط في الشكل المحدد غنضربو في المرافق ديال البسط. علاش المرافق مباشرة؟ لان كما قلت لك الا عندك هنا واحد وهنا نضرب في واحد بلا ما دير التعميل ما يعطيكش نتيجة. دونك نديرو المرافق نشوفو فين غادي نوصل. دونك ما غاديش نبقى نقص المراحل، نكتبهم كاملين باش كلشي يتبع معنا. طيب هنا بانت لي ما غاديش تعطي نتيجة. علاش؟ انه بان ليا غيعطيني شكل دائما شكل غير محدد. تبقى ليا اكس على داك ان بلس راسين غتعطيك هي بلس انفيني على بلس انفيني، او بلس انفيني سيرتو موان انفيني على بلس انفيني. واش عندك العدد ودير اكس لتحت صافي. عاود نكتب ليميت اكس الى موال انفيني. هنا واحد ناقص ناقص هي زائد اكس عامل لواحد زائد واحد على اكس مربع على اكس. من بعد غنعمل باكس في البسط، نعمل باكس في البسط غتبقى لي واحد على اكس. هنا غتبقى واحد على اكس، وهنا غتمشي هاد الاكس تتعمل غتبقى هاديك الجذر. نسد القوس وندير على اكس. نختزل هاد عفوا ما درت والو، بغيت نبدل غير اللون. نختزل الاكس مع الاكس يبقى لي على السطر واحد على اكس زائد الجذر المربع ديال واحد زائد واحد على اكس مربع يؤول الى الصفر يؤول الى الصفر. صفر زائد واحد واحد مع الجذر المربع هو واحد. دونك واحد زائد صفر هي واحد. ملي اكس كيمشي موال انفيني فالدالة اف اكس كتؤول الى واحد. التأويل الهندسي كنتظر منكم التأويل الهندسي ديال هاد النهاية هادي. بغى يعطيك القناة ديالنا تلقى فيها لي فيديو، وهناك فيديوهات سابقة ايضا مفيدة. طيب نبداو التعميل. واحد ناقص غندير الجذر ديالي غنعمل باكس مربع. علاش كنعمل باكس مربع ماشي اكس؟ باش ملي نخرجو يولي كاين ملتقى الاكس يولي قريب الاكس. دونك نقدر نختزل به ولا شي حاجه بحال هكا. دونك اكس مربع الا عملنا باكس مربع يبقى لنا واحد في العنصر الاول وواحد على اكس مربع الثاني. دونك باش تاكد ان التعميل ديالك صحيح عاود نشر اكس مربع في واحد هو اكس مربع، اكس مربع في واحد على اكس مربع هي اكس مربع على اكس مربع هي واحد. دونك رجعنا لنفس التعبير. دونك صحيح. نستمر دائما بنفس الطريقه. واحد ناقص جذر نقسمو داك الجذر مربع، حيت كنعرفو ان جذر ا في بي هو جذر ا في جذر بي، بشرط الحال يكون ا موجب و بي موجب. ماشي فقط الجزء ديال الموجب ولكن هو
كلهم كل واحد فيهم موجب، دونك ا موجب و بي موجب، وليس فقط ا فوا بي موجب، حيت ملي يكون ا فوا بي موجب يقدر يكون ا سالب و بي سالب، وبالتالي ميكونش عندنا الحق نقسمو داك الجذر الى جذر ا فوا جذر بي. حنا خدامين في بلس لانفيني، دونك راه دوك لي تيرم بجوجهم يعني بوزيتيف ستريكتومون. نكتبو هادي سؤال وسخ، إذا غادي نديرو هنا واحد ناقص القيمة المطلقة لإكس. كما تنقول دائما ما نقصش المراحل، ما نحركش الأشواط باش ما نحركش النقاط ديالي في الفرض أو في الامتحان، لأن ملي كتسرع تأكد أنك كتخطأ، إلا ما خطأتيش مرة الأولى غتخطأ مرة الثانية بسبب الضغط اللي يكون داك الفرض وفي الامتحان. دونك هنا القيمة المطلقة لإكس هي نفسها إكس، دونك ناقص إكس جذر دائما داكشي الآخر كنكتبو كما هو، ماشي نعدلو فيه حتى شي حاجة. ليميت إكس إلى بلس، هنا غادي نعمل بإكس في البسط ونخلي إكس ديال المقام. إلا عملت هنا بإكس غيبقى ليا واحد على إكس، إلا عملت بهاد الإكس غيبقى داك الجذر بوحدو، جذر واحد زائد واحد على إكس مربع. نختزل هاديك ودونك غنستغلو هنا، غنعرفو أنها غتعطينا نتيجة بجوار الصفر. دونك مرافق البسط يبقى يتكرر عليا، غادي نسخو مبقاش كل مرة نكتبو تساوي الأستاذ ديالو أو الأستاذ ديالو قال ليه علاش دابا ملي تنقولو شي حاجة مقسومة على صفر لا يمكن، ياك في داك المستوى ديال الإعداد، ولكن علاش ملي تنقولو صفر كيفاش قال بحال بغا التلميذ يفهم علاش الصفر نقدرو نقسموه على بزاف، على جوج على ثلاثة كيفاش، وبزاف اللي هو مثلا 100 علاش ما نقدرش نقسم على صفر، دونك 100 راه كثير نقدروا نقسموها، علاش ما تقسمش على صفر. ولكن ملي قال لي الاستاذ لا، دونك قال لي علاش الاستاذ الصفر حتى هو ما نقدرش نقسمو على شي حاجه، علاش كنقدروا نقسموه يا ربي، قال علاش كنقدروا نقسموا الصفر اللي هو صفر يعني منعدم على اي عدد، وما نقدروش نقسموا شي عدد اللي هو كبير على داك الصفر. شو الدري التفكير ديالو كيوصلوا الاستاذ كان في حيرة من امره، ما عرفش كيفاش يجاوب مسكين. ايوا كاين شي اخوان راه عطاوه شي طرق بيداغوجيه باش يقدر يفهم داك التلميذ هاد المساله هادي. طيب قلنا التمرين الخامس. هو عبارة عن نهاية تبدو صعبة للوهلة الأولى. وكنكتبو إكس زائد إكس زائد إكس ناقص إكس، كندير واحد الجذر هنا، جذر هنا، جذر هنا، وأقواس. هادي صراحة كتسخفكا في الكتابة ديال الجذر مربع وداكشي، أما هي راه ما كتبان صعيبة ولكن راه مصعيباش. دونك بطبيعة الحال عاودنا بشكل مباشر عطينا بليس لانفيني زائد جذر بليس لانفيني زائد بليس لانفيني، الجذر الكبير غيمشي لبليس لانفيني ناقص الجذر الآخر اللي هو كيمشي لبليس لانفيني، دونك بليس لانفيني موان بليس لانفيني غتعطينا انفورم ديتيرميني كما العادة بشكل غير محدد.
إذن غادي نبداو. دوك أنا نسيت واحد الجدر، غادي نخدمو بطبيعة الحال بالتعميل. دوك غادي نحاول نعملو بإكس مربع داخل ذلك الجذر، وزحمت هاد الشيء لأنه كبير. الشيء اللي غادي يعذبك غير في الكتابة ديالو. فوالا نهبطو شوية لتحت، ما خليت والو ياك. دونك قلنا غنعملو هنا، دونك نخلي هنا بلاتي ندير هكا، نمسح هاد الجدر الكبير حتى من بعد وندير. دونك هنا كاين اكس ياك، هنا غنعمل باكس مربع غيعطيني واحد على اكس زائد جذر اكس على اكس مربع. عاد غندير هاد الجذر هذا، عاد غندير هاد الجذر هذا، عاد ندير ناقص واحد. صافي. اذا اش غيطرا من بعد؟ غادي هاد اكس مربع نخرجو على برا، تعطينا هي قيمه مطلقه لاكس اللي هي اكس، لان اكس بجوار بلس لانفيني، وطبيعة الحال غتمشي مع هاد الاكس هذا. دونك هذا غيتختزل مع هذا، يبقى لي هذا صفر، وهذا ايضا صفر. دونك يعطيني واحد ناقص واحد اللي هو شكل غير محدد. اذا التعميل ما عطانيش نتيجه، نحاول نشوف الطريقه الاخرى اللي هي بطبيعه الحال الطريقه ديال المرافق. دونك نخلي هادشي زائد واحد، نمشي عاوتاني هاد دونك مشيت هادي مع هادي في الاول، غنمشي دابا هادي مع هادي. اش يبقى لنا؟ لا ليميت ديال اكس يؤول الى بلس ما لا نهايه ديال واحد زائد الى بغينا سواء نضربو في جذر اكس في البسط والمقام، دونك في المرافق ديال بين قوسين ديال جذر اكس اللي هو المرافق هو نفسه، باش نتخلصوا من جذر في البسط يولي عندنا جذر اكس في جذر اكس اللي هو اكس مع اكس غيمشي يبقى واحد على جذر اكس، باش غالبا انها كتمشي للصفر، فهمتي؟ اما هي راه نقدروا عاوتاني نديروه. اسمحوا لي انا غادي نشرح دابا جذر اكس، لاني قلت انني غنشرح كاع المراحل. تساوي اما انا نديرو جذر اكس في جذر اكس على اكس في جذر اكس، هنا جذر اكس مربع هو القيمه المطلقه لاكس اللي هو اكس على اكس جذر اكس، بقى واحد على جذر اكس. دونك هذه هي اللي درت انا، او نديرو هي جذر اكس على اكس مربع تحت الجذر، ونديرو جذر واحد اكس على اكس مربع اللي هي واحد على اكس، في نفس الوقت زعما نفس العمل اللي هو واحد على جذر مربع اكس. دونك نفس القيمه في الاخير واحد على جذر اكس كتؤول الى صفر، ودول كيهمنا حنا ان جذر اكس على اكس يؤول الى صفر. وفي المقام ديالنا يبقى لنا جذر كبير واحد زائد واحد على برا فيه واحد، فيه زائد واحد زائد صفر، زائد صفر هي بطبيعة الحال واحد، زائد واحد في المقام، واحد زائد صفر هي واحد، جذر واحد هي واحد في البسط، دونك واحد على اثنان. وهذه هي النتيجة النهائية ديال هذه النهاية هذه اللي كانت كتبدو نسبيا معقدة فقط في ديك التعميلات ديالها، اما هي راه ماشي شي حاجة اللي صعيبة.